بتظهر تجاعيد حول الفم ونعمل ايه، وايه العادات السيئه اللي احنا بنقع فيها عشان بتظهر التجاعيد دي بدري، وازاي نحسنها؟ ده كل ده هنعرفه وهيجاوبنا عليه الدكتور عاصم فرج، استاذ الجلديه والتجميل. اهلا بحضرتك. اهلا بك، ازيك الحمد يا لله على دكتور؟ السلامه. دكتور، الاول قبل ما نبتدي ان اوعد مشاهدينك، لان احنا كنا اتكلمنا في الحلقه اللي فاتت عن السيلوليت وما خلصناهوش. حاضر. فممكن الحلقه الجايه يبقى فيها السيلوليت سيلوليت. والريدندنسي هناخد معاها اللي هي الريدندنس لما الناس تخس قوي. الرهرطه. في الرهرطه والسيلوليت في باكج واحد. خلاص. لان ده علشان هنتكلم عن الراديو فريكوانسي، الحاجات الجديده اللي بتشد الجلد، هما الاثنين واحد. فدي هناخد لها خليها المره الأسبوع اللي الجايه. جاي. لان الناس كتير بتخس وما بتصلحش بعد كده. ده هي ده بتحصل مهم. كده على طول. حلو، يبقى احنا نستعمل. النهارده هنتكلم على برضه العروسه ومامتها يهتموا قوي بالمنطقه دي. النبي. لان المنطقه دي مهمه خالص. فيها شقين، الشفايف اللي بتقول عليه مفيده، وحول الفم. انا هتكلم بس على العريس في نص ثانيه. آه. هو عنده خيال كبير. يعني عمال يتفرج على الميديا، عمال يتفرج على الفيديو كليب، بيشوف شفايف، بيشوف مش عارف ايه. كل مش اوت دورز عايزين بره في الشارع شفايف. مش عايزينه يصدم قوي. يعني مش عايزينه يلاقي الدنيا فشو كده صغننه خالص خالص. زائد مفيش حد مش عامل هوليوود سمايل. ففي شغل بيتعمل. لا احنا مش عاملين عبارة غالي عن قوي. ايه بقى يا فندم؟ السنان. هوليوود. عشان انا جايب السنان. هوليوود هنا سمايل غالية قوي يا بالشفايف. دكتور، ومش كل هي الناس. غاليه بس وبتبقى الصراحه فيك. في بصراحة منها بتبقى مش فيك. فيك. في منها مش فيك. كام دي؟ طيب ايه الفرق بقى؟ السنه ب 2000 عشان نبتدي نقول اوف. اوف لا يا عم، جامد. مالها شايفين اسنان. نعمة ربنا حافظوا عليها. لا اللي بتشربوا دي سجاير. تيبيكال جوليا طبعاً روبرتس. باين. دي واخده احسن سمايل واحسن فتحه بق والشفايف. بصوا ده شغل التيم بحاله، يعني مش نفر اشتغل. لا ده مش فيك، ده طبيعي. لا ده مش بتعمل سنانها. ايه بقى يا لا دكتور؟ دي هوليوود سمايل. خدي بالك ساعات هنا بيقوموا عاملين الستة اللي بره بس. لو هي ضحكتها ما بتجيبش اللي تحت يبقى ملهاش معنى تعمل اللي تحت. اوفر حسب. مفيش حد اللي ضحكته بيجيب اللي تحت. لا في بسم الله ما بيجيب شاء الله، الاثنين. ضحكتي بتجيب بقي كله. فهي لو عايزين نوفر لها هتعمل الستة الاماميين على فكرة كفاية. ونفس اللون فبتمشي الدنيا. كده فناناتنا طبعا القرش ماشي، فبيقوموا عاملين فوق وتحت كله. لا والعريس بيدفع ده كده في الفستان ف 12000 حضرتك جنيه، يعني مش كتير دايما يعني. الام تقول لي احنا بعد كده هو يعمل ايه يعني. لا يبقى ابو العروسه اللي هيدفع. هو يخلينا من الاول نرجع بقى نقول ايه هي الحتت اللي هنا اللي محتاجه علاج قبل ما ندخل في منطقه الشفايف. اللي هنا بيحصل منطقه سوداء الغامقه دي عندنا حتى حاجه في صغار السن يا دكتور. ده بل بالعكس عندهم اكتر. الحته الداركنس ده عيب. الغمقان اللي حوالين البق والحبوب اللي حوالين البق دي منتشره عند كل التين ايج وبشكل جامد. ايه الغلطه اللي بيقع؟ الغلطه دايما اقولهم هم 5 حاجات ضروري يبعدوا عنها. نمره 1 معجون السنان ما يدلدقش بره عشان خاطر. وبرده وبلاش معجون السنان اللي فيه فلورين. ما بحبش اقول الاسامي، انما في معجون سنان سنسيف ما فيهوش فلورين. أوكي. ده ارجوك طعم وحش بس او بيبقى وحش قوي، انما ضروري علشان هنا اول ما بيطلع اللي فيه فلورين هيعمل هنا لون غامق قوي عند بعض الناس. تمام. بيسموهم فلورين سنسيتيف الحته دي. يعني مش كل الناس حساسه للفلورين لا ده. وبعدين تيجي تصلحه تقوم حاطه مرهم كورتيزون يسود اكتر. يبقى ما نستخدمش بقى يعني انا قصدي بلاش. نقدر نحط حتى الترطيب حتى كل كده، بس خدوا بالكم دي نمره 1. نمره 2 الفاكهه كلها. ما حد بلاش العاده المصريه دي، عارفه يقعدوا يقرقشوا فيها. برتقان كده. دي البرتقانه دي اللي يبقى اقوم مدخلاها كده طقم في اسناني. دي حلوه برضه، دي طريقتنا يا دكتور. لا والمانجا لها طواقيس زي ما كنا بنقول دايما، فضروري داخلين بيها هنا فبتسود الدنيا. كل الموالح البرتقال بالذات، البرتقال والمانجا والمواسم دي كلها بتغمق الشاروب صح. والترطيب ما بين اختاري الصابونه الصح اللي فيها زيوت، والترطيب اللي هي زي ما قلنا دايما الجيل الثالث ده تحطه هنا. على فكره عمرها ما هتسود. طبعا
نمره 1 و2 و3 اكتر من دول الحاجات اللي فيها بيرفيوم. يعني ايه الحاجات اللي فيها بيرفيوم؟ إيه بقى؟ حتى كل الكولونيات كل الكده ممنوع تيجي في المنطقه دي. انا ما اعرفش بيحطوا ليه في وشه، ما يحطوش، هتعمل شرطه. في اليومين دول البنات برضو، بما ان احنا بنتكلم في حاجات اللي فيها برفيوم، في روجات بتتحط او جلاسز بتكبر الشفايف. دي انا كنت عايز اقولها لكم بس هي لسه ما نزلتش بطل. في في روج دلوقتي افيلابل في الماركت، حاجه سبايسي كده. لا ده انا ميزته انه 12 ساعه بس. فبيروحوا قبل الفرح قبل المناسبه، هتحطوا كده هينفخوا لها لمده السهره وترجع في الراجل يا عيني بقى يقول لك المهم مش هي ولا الراجل لا مش الراجل بس يعني هي فتجربوا الاول قبل ما تروح بيه او تستخدمه يوم الفرح. بس هو موجود في السوق دلوقتي، يقوموا ساعات يعملوه خط واحد التحديد فيورم الخط الواحد او يكبر الخط الواحد المنطقه اللي هي عايزه تزودها. موجود في السوق وده 12 ساعه 12 ساعه. ليه اي حاجه مشاكل لا ليه حاجه اسم كده نقدر نستشفه؟ هو انستنت كلمه انستنت بس خلاص. يعني انستنت يعني في ساعتها ويفش بقى اللي هو زي حاجه بتشفط كده يعني يعني هي بس برضه خدوا بالكم ده سايد افكت انا عايز اشرحه للناس. يعني انه يورمها ديت متورمه في بنج سايد افكت يعني مشكله ما هياش حاجه عرفت تسحب الميه ولا بتاع انما فيها ميزه ايه هي؟ ساعات في ناس عندها تجاعيد تتفرد التجاعيد دي. طب لو انا بقى عايز التجاعيد دي تتفرد مدى الحياه يعني او الوقت؟ لا بس انا ما قالش عن النوع الثاني. لا اتفضلي. ايه النوع الثاني بقى؟ ايه اللي هو الثاني بقى اللي هو شفت كده، شفت حاجه كده مع هنا حاطينها الجامي سمايل. احنا الجامي سمايل بقينا نعالجها الجامي سمايل اللي هي لما تضحك بتبان اللثه. في 3 انواع. اللثه من قدام تبان، في من اوحشهم طبعا من قدام ومن ورا ومن الجنب، وفي من الجنب بس. هي بتبقى مكسوفه ومن صغرها تلاقيها تحط ايديها كده لانها بتبقى محرجه. دي بقت بتتعالج حلو جدا. ازاي بقى؟ وفي قد ايه؟ والله العظيم 5 دقايق محدش يصدق يعني. طبعا انا جايب لكم قبل وبعد. وليد هيوريها لنا انها قبل وبعد. بتتحط حقنه هنا وحقنه هنا اهي. بص دي حضرتك بيفور يعني واضحه قوي اللي فعلا بتتكسف البنات تضحك بتتكسف جدا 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 جدا. فهي دي مش هتاخد شغل كتير. بصي بقت جميله. لا بقت واو اللي طبعا يعني طبعا لا فرق قوي قوي دكتور قوي. انت كل اللي عملته هنا ان انت حقنت هنا اهو بوتوكس ده بيعرض تحت. عارفه ليه في الحته دي؟ ليه؟ عارفه ليه؟ هي دي الحته العضله اللي بترفع دي وتطلعها لفوق. فاحنا خليناها هي هتحس باستغراب سنه كده تقول ايه ده؟ هتحس باستغراب. معاها بقى كمان حته ليب اوجمنتيشن كده بالكيس ديت كده اهو. بقت يعني هتجوز واحده جامده. انما هو المهم عنده انها هتفش الكلام ده 6 اشهر تلحق نفسها. لكن بصي حضرتك حتى الحسنه بقى لها بوزيشننج، بقى لها توظيف فني زي ما انتم بتقولوا في الفن. وبعدين طب الشخصيه اللي زي كده او الحاله اللي زي كده مطلوب منها بقى كل قد ايه؟ 6 اشهر. كل 6 اشهر تيجي تعمل الحركه دي. على فكره بتاخد دقيقتين. مش مشكله. لا انها رخيصه. بس ليه رخيصه؟ والسعاده اللي بتسببها لها نقطه لانها ربع النص. يعني احنا بالنص بوتوكس دي ربع النص هنا وهنا. لو معاها مامتها هتعمل هنوفر من مامتها ونحط لها هنا. هو ده بيعملوا كده يعني مامتها وبتاع. هي دي ساعات تيجي معاها الارنوب اللي هنا دي. لما تيجي تضحك تبقى هنا في الارنوب. انما هنرجع تاني ونقول عشان ما حدش يفتكر انه ما فيش طب، لا حته السواد دي ضروري نلغيها خالص. خلاص احنا قلنا هنعمل بقى لا معجون سنان ولا ناكل معجون فاكهه السنان بيرفيوم ولا برفيوم بقى والفاكهه. وما تعملش ايه، ودي دايما اقولها، في عندهم عاده البنات يعني كده بتمص في شفايفها وتعملها فينزل هنا ليكس كده تعمل لها غمقان. فضروري تبطلوها لها. ساعات بيشيلوا الشعر. ما لسه هنقوله ده بقى. الفتله الاستاذ او الاستاذه اللي بتشيل له الفتله في الحته دي، الاستاذه اللي
تشيل الفتله في الحته دي تيك كير. ايديها تبقى في جوانتي. نمره 2 تحط مرطبات هنا، اللي هي برضو بنتكلم عليها البي بي هنا. ليه؟ لما الدنيا تبقى طريه هنا مش هتبقى لها الدنيا. يعني تحط مرطبات قبل ما تيجي تشيل؟ قبلها قبل ما تروح الصبح. بتوجع يعني لا، المرطبات ده كريم لغايه ما توصل. اول ما بيقولوا في وشك في كريم شيليه. ما شيليه بس الدنيا اترطبت. تحطه الصبح. وبعدين على فكره تحط بودره تلج. لا، تسقع الدنيا احسن من البتاع، احسن تعجن. تسقع الدنيا كده بتلجه خفيفه وبعدين تعملها. المهم لما تيجي تعمل ما تعملهاش والدنيا ناشفه علشان ما تبقعلهاش الدنيا. الاول يوم فتله في البنات الصغيرين، او دايما انا اقوله ده، حاسبه بيبقى عندهم حساسيه. نعرفه منين؟ هنا هيطلع لهم بقع صغيره وحبوب، وهنا حبوب. هي الام بتفتكر ده طبيعي. لا، ده مش طبيعي. حاجه فيها لازم احط ايه بقى؟ نعم يا فندم. ينفع تحط حاجه فيها كورتيزون ولا غلط؟ لا، انا ما بحبش الكورتيزون خالص. الكورتيزون في الاطفال هيدمر لها الجلد. فاحنا بنحط فيه حاجتين. مرطب الجيل الثالث ده وطري وبتاع بي بي والبي او زنك. هتلاقي الدنيا بقت جميله خالص. مش محتاجه هي الا كده. انما برضه هي هتبقى محتاجه تحدد شفايف. في عندنا نوعين شفايف لما هنبقى نوريهم. في اللي بيسموهم الباريزيان ستايل، برضه يبقوا فاهمين، لانها قبل ما تدخل تقول انا عايزه ايه. ايوه احب انا بقى اوريني الصور لو سمحت نشوف بالظبط في باريزيان ستايل وفي فيلادلفيا ستايل الوحشه دي اللي هي جامده او سويلنج جامد. انما اللي هنا دي الباريزيان اللي هي فيها حروف ديت متحدده، دي شكلها شيك. اللي هي انجلينا جولي. دي انجلينا جولي، بس دي خلي بالك بيسموها فول سمايل. ديت جميله خالص. ودي بقى بحقنه برضه. حقنه اتعملت يعني اي حد ممكن يبقى عنده بق زي كده؟ اي حد في الدنيا. بكام شكه يا دكتور؟ نعم، كام شكه؟ كام حقنه قصدك تقول؟ لا، هي بتسال كام. هي نص حقنه. انما شكتين بس، واحده كده واحده كده وبس. دي يا سلام، دي طبعا احلى واحده. هي دي بتاعت اللي قبلها. ديت بعد كده دي لما اخذت الحقنتين نفس الشخصيه بس ديت. انما بصي هنا ديت بيسيبوا التحتانيه. ليه بيسيبوا التحتانيه؟ عشان الموضه دلوقتي الكبير اللي فوق بيقول لك 2016 اللي فوق اكبر. يعني دي حقيقه يا جماعه لكل النهارده حد بيتفرج علينا، الموضه في الشفايف اللي فوق اكبر من اللي تحت. من اللي تحت واللي فوق اكبر. حتى لو عندها حته جامي سمايل هتختفي. تمام. في نقطة كانوا زمان بيحقنوا اللي فوق من هنا ومن هنا ويعملوها كده. الجديد دلوقتي بقيتوا انتوا بتخشوا من الجنب. انا بقول لك عندها عيادة ما حدش مصدقها. شكلها خبيرة. شكلي هي بس بتقول حاجة صح. او هي وبعدين اكيد كل الناس عارفين ان طالما انا عارفة يبقى اكيد انا بعمل. مش عارفة بتقول تفاصيل لا يمكن حق. ايوه علشان الناس تعرف وتتعلم. احنا هنرجع تاني ونقول كنا زمان بندخل في التيشو نفسه تيك كده يزرق ويورم ويعمل حاجات مش ظريفه. دلوقتي من بره لجوه. ايوه من بره لجوه. بيسموها ايه؟ 6 points ejection of the lips. هي اختراع انجليزي. 6 نقط يعني كل اللي بتعمل ان هي مقلوبه. فاحنا هنيجي هنا 1 2 خدي بالك 3 4. اوكي ماشي. جايين هنا حته صغيره تقوم نازله كده هتعمل هنا كده قدام كده. فهتبتدي الخمسه وسته الحرف. يا سلام. بتبقى 100%. اوعى من الاخر. حقنه كامله. في ناس بقى يطلبوا حقنتين. هي ده بيبقى جوزها عايز كده ولا هي عايزه كده. عايزه انها كتير. بيحبوها. لكن الناتشرال لوك هي ممكن تبقى نص حقنه. هي دي غلط. بشكلا دي غلط. وبرضه عشان كلام يعني ستاتي شويه، هو غلط انها تعمل كده. ضروري تفتح شفايفها بسيطه. يعني دكتور هنا بقى الناحيه الرفاهيه وللاحسن وكده. في ناس بقى بعد اللي بقى بذمتك الام العروسه بقى اللي انا وريتها لك اللي هي بيفور اند افتر دي مش رفاهيه طبعا. عشان اللثه اللثه دي مش رفاهيه. لا انا بتكلم على تنفيخ الشفه نفسها. في بقى اللي فوق ال50 بيعملوا عشان يبقى الكشكشه اللي هنا تروح. الكشكشه دي مزعجه. في حاجه مهمه جدا. اول ما تحط الروج بتاعها يعني قاعده يا جماعه ما حدش يزعل منها ويطلع على الحته الفوقانيه ده غلط.
يبقى اللثه صغرت، يبقى الشفه صغرت. يعني نقولها تاني، وهي بتصغر من ايه؟ هي طول عمرها متعوده تحط الروش كده. ابتدت شفتها مع الوقت تصغر. ودي بتحصل. فتبتدي تطلع منها الرسمه زي ليلى مراد الله يرحمها. يعني دي احلى شفايف. لا اول ما تطلع كده يبقى هي وابتدت عارفه من ايه حضرتك؟ انت ما تعرفيش لا انا عايزه اعرف الموضوع ده. طب ليلى مراد ما كانش عندها شفايف وكانت بيترسم لها اللي هي من هنا وكلوز اب وبتاع، وكان استاذ نور بيقول لي ضروري تصوروا من تحت. لما بتصوروا من تحت تكبر قوي. المهم احنا بنتكلم على التجاعيد دي. اكتر حاجه تزود التجاعيد دي السجاير. سموكينج ده رهيب. ايه ما فيهاش حاجه. السجاير والسن كمان تقدم في لا السجاير بتعمل رينكل هنا، عموديه فيها ازاي؟ ما انتوا موجودين علشان خاطر تخدمونا. احنا نشرب السجاير لو اميره هنا دلوقتي كانت قالت لك خلص يا دكتور. خلص. لا هي ديت بحقنه واحده هنا اهو هتروح. حقنه ايه بقى؟ حقنه فيلر. ما احنا هنعمل الاتي. لا بلاش بوتوكس. هتروح من جلسه او من حقنه؟ هتروح. بلاش بوتوكس هنا. ليه بقى؟ حقن الفيلر لما هيتعمل كده هيفرد دي. اوريدي كده ولا كده دبل افكت يعني؟ دبل افكت مليون المية. يعني جلسه واحده الحدود ويطلع لي يطلع من جلسه واحده يا دكتور؟ من جلسه طبعا. ده في ساعتها في ساعتها احنا رجعنا نقول تاني بوتوكس هنا وهنا هتنزل دي وهتضيع لها البتاع، وبعدين هتيجي تتعمل الباوندريز دي الحدود دي بريفري دي من فوق هنا فيرفع لها دي ويشيل لها التجاعيد اللي حوالين بقها. صح. نمره 1 و2 و3 اوعى ننسى دول. النيزوليبيال دي مهمه. دي اللي احنا بنعملها من هنا. النيزوليبيال دي يا دكتور بناخدها من هنا. خلاص ما بقتش بتتحقن هنا خلاص. ما بقاش حد يحقن فيها. يعني بتبقى حقن ولا حقن نيزوليبيال. دي بتتعمل من هنا فتروح. بايه بقى؟ بحاجه اسمها الترا ديب او اللي هي التيميت. دي كلها يعني حقنه فوليوما. فوليوما الحاجات دي. بس خدي بالك بتيجي هنا 1 2 3 فتسحبها كده. لما شيء رائع يعني. لا اسحبها كده بتبان ناتشرال اكتر. لما كنا نحط هنا بتدكك يعني تلاقي دباره كده. لا انا لما كنت بحطها كانت بتحمل وش فيل. والله العظيم كنت بحس ان انا عندي لا وتبقي مستغرباها ان انت تلاقي جوه. المهم بس علشان يعني انا الناس ما تسحش مننا. معانا كمان تليفون. حاضر يا فندم. اللي علشان الناس ما تسحش مننا هنا برضو عشان انا بتكلم على المنطقه دي كلها. يبقى هنا ما فيش حقن بتتاخد من هنا فتتسحب كده بتبقى اشيك. انا بشوفها كمان حضرتك بتعمل كده. دي بتسحب تحت العين كمان يعني. بتسحب دي كمان بتبقى حلو. اتفضلي قولي. في جوليا روبرتس الصوره بتاعتها ممكن يا محمد تجيبها لنا. هي لما بتضحك محافظه برضو على الخطين دول. بقول لحضرتك الشطاره انا مش بهزر. التيم ورك بتاعها كتير. بص يعني هي محافظه على التجعيده بتاعتها. سايباها لان هي رغم ان فيها الريم باين من اللثه انما عايزه تبين الدفعه في السنان كمان. ودي طبيعيه. دي طبيعيه ففرقه في وشها فبتخليها هنا. دي حضرتك كان زمان في مصر يقول لك بقها واسعه الكسف. انما لا دي ما بقتش. ايوه زمان ما كانتش علامات جمال. لا يعني دي كانت بقول لك دي كانوا يقعدوا بقها كبير ومش عارفه يطلعوها اللي هي العروسه المرفوضه دايما. اللي هي انما دي عايزين نقول تاني ان نمسك حته في الحته دي عشان اخلصها للعروسه ومامه العروسه قبل ما نكلم الناس. هنا 3 امراض هم بقينا نشيلهم. بنحط هنا الحاجات الغامقه اوحش حاجه خصوصا لو بيضه قوي وعندها كلف في الحته دي في المستاش اريا ده الكلف يزيد قوي. عارفين كلف الحمل وكده. طب تعالجه ازاي؟ ده بيتعالج بان احنا بنعمل كريمات التفتيح اللي هي عارفاها اللي بتاعت الشمس هي تعملها لنفسها. تعملها لنفسها تدهن الصبح وبالليل. هوايت اوبجكتيف وقلنا الاسامي الصبح وبالليل اوبجكتيف. خلاص مش هنراجع بقى اللي تحت العين اللي تحت العين نستخدمها في المنطقه دي. تفتيح تحت العين اللي هم الناس بيقولوا لي بتاع مفيده بتاع الايزوفيل وكده بتاع مفتيحه. يخرب بيت كده ده رائع. ده استعمله تحت هنا علشان ايه؟ علشان الحته دي سو فاين زي دي. نعم. طيب ناخد مي دكتور بس عشان نعمل له ملخص. الناس بتزعل ما نعملش ملخص. كتر خيرك طبعا. مي هو احنا الناس عايزينك تفضل قاعد معانا. فعلا بيحبوا فكرتك يا دكتور جدا. مي معانا؟ طيب ايوه انا معاكم. مساء الخير يا مي. مساء الخير. انا ليا بس سؤالين للدكتور.
اول سؤال، انا ابني عنده 13 سنه، عنده حبوب كتير قوي عند المنطقه بتاعه المناخير والقوره. بتطلع الحبوب دي زي دمامل كده، وبعدين هو ما بيلعبش فيها ولا حاجه، بس هي بتعمل علامه بعدها زي تعويره كده. وحاولت اغير طريقه الاكل بتاعته، ان انا اقلل له الشوكليت والحاجات دي، بس برضه ما فيش نتيجه. ده تقريبا مش عارفه بقالها قد ايه حضرتك؟ بقالها سنه دلوقتي مثلا، يعني بتروح وتيجي؟ لا، على طول مستمرة، يعني واحدة تروح والتانية تطلع مكانها. حاضر. واحدة تروح واحدة تطلع. شكرا يا مي، سؤالك فصل، واسفين لكل التليفونات اللي كانوا على الويتنج، اسفين عشان الوقت بس ضيق. نجاوب لها. حضرتك اتفضل. دي سهلة خالص، هتاخدي اللي هي ايزوتريتينوين، تتأكدي ان مفيش مشاكل. هياخد واحدة بس 10 مللي جرام بعد العشاء، صدقيني هتروح مش هترجع تاني. انا مش هضيع لكم وقتكم، لا بس ده وقت حضرتك، اتفضل. فاضل يعني تقول لنا انا على الملخص بس، عشان المرة الجاية هنسيب الموضوع ده وهندخل في السيلوليت والراديو فريكونسي وازاي بيشد ده الجلد. بناء على طلب الكثير من الستات. طبعا. واحد، حاسبه من المنطقه دي مش عايزينها تتجوز وهي غامقه، هتغمق على طول. لما بتيجي تعمل سويت وتسيبها وتحط بيرفيوم هتغمق منها، يعني ملهاش حل. يبقى دي نمره واحد. نمره اتنين، لو في جامي سمايل او كده عرفنا ازاي بتنزل. الحاجه الاخيره اللي هي هتختار لا باريزيان ستايل لا فيلادلفيا ستايل، هي ومامتها. مامتها احسن لها اللي هي الباريزيان ستايل عشان شيك عليه، واللي بتبقى الدنيا مظبوطه خالص خالص. انا باريزيان ستايل ده حلو، ده هو ده شيك. شيك شيك خالص خالص. انا ما عطلتكم. دكتور عاصم، للاسف الوقت خلص من بدري يعني، بس طبعا كنا محتاجين نراجع كل اللي كل مره. المره الجايه ان شاء الله هنتكلم عن الريدندنسي والسيلوليت اللي خسوا واللي عملوا العمليات وكده غصب عنهم. الدنيا هنفردها ان شاء الله. اوكي دكتور عاصم، شرفتنا ونورتنا. الله يخليك. ميرسي لوقتك. بعد الفاصل، شباب تمرد على الوظيفه الميري، رغم يعني هو خريجين جامعات ليسانس وبكالوريوس وكل الحاجات دي، لكن ازاي ابتدوا معاناه وكفاح طويل. خلينا نسمع قصص كفاحهم بعد الفاصل.